هاد السيدة كتقول واش نعيشوا ب5000 ريال السيمانة بالخبز واتاي؟ علاش بنتي؟ 200، 250 درهم في السيمانه، 250 درهم في السيمانه، 5000 ريال في السيمانه. ولكن اخالتي، واش جاية من الاستعمار؟ واش يلاه جاية من الاستعمار اخالتي؟ 5000 ريال في السيمانة اخالتي، راه كاينين شي وحدين راه كيخسروها في النهار، غير في النهار كيخسروا 5000 ريال. انت بغيتي تردي في السيمانة كامله؟ ممكن الا كان شي واحد، غير واحد قدر يوفر على هذيك 5000 ريال، قدر تكفي السيمانة كاملة كامله، ممكن إن كان غير شخص واحد. المهم كملوا الفيديو. اتاي، تا واحد في المغرب ما عايش بالخبز واتاي، كلشي واكل بنتي. بنتي، عملية حسابيه، انا كنهضر على اربعة الناس حتى لخمسة الناس يعيشوا ب5000 ريال في السيمانه. شحال من واحد كنتي قادر يعيش ب 5000 ريال في السيمانه؟ شحال؟ على اربعة الناس حتى لخمسة الناس. عاودي عاودي، شحال؟ على اربعة الناس حتى لخمسة الناس يعيشوا ب5000 ريال في السيمانه. كضحكي، لا كضحكي خالتي، ما كنطبع الحال كضحكي. راه ما يمكنش خمسة الاشخاص، اربعة الاشخاص يعيشوا ب 5000 ريال في السيمانه. راه واحد ما تقدرش 5000 ريال في السيمانه.